كداس أنا نعست كثير، وهي أحسن قرنة كاشفة الطريق لنلطي فيها لأبو الرجا. قال له لا طيلك، قال له صاحي لك، بعدين البارودة من هون لهنيك بتجيبه. ولا الهوى رماك يا هارون؟ اخ لك كداس، لك والله العظيم ما بعرف شو كان بده يساوي ابو الرجاء. لك اي، لك قسما بالله ما بعرف شو كان بده يساوي ابو الرجاء. كذاب كذاب وانت متآمر معه. لك صدقني يا كداس، صدقني يا حامد، والله ما بعرف. لك اي فراس، قطات قطات ولا يهزوا بدنك. ليك نحن ما رح نقتلك كرمال الخبز والملح يلي بيناتنا، بس رح نرحشك هون بخاطرك. حامد لك انا ما دخلني. خدوا حامد خدوا، لك مشان الله خدوني. لك اي، لك حامد، لك كداس، لك ولي، لك اي.